شنو؟ البنية جميلة حلوة، كل واحد بجماله. شنو ميزتها تختلف عنك؟ ما اقدر اقول، كل واحدة وجمالها. صديقات انتم شيء، ما احس انه الصديقات علاقتكم كلش قوية سمعت. لا والله، علاقتنا مو قوية. طيب ليش مو علاقتكم؟ وجهي لها رسالة، خلي ترجع علاقتكم احسن من قبل، هي دافعت لك، انا شفت على اليوتيوب. هي دافعتني بس قبل كانت تحكي علي. يعني انا طيب نسامحها. سامحها okay، بس شنو اسامحها انسان يغلط علي يقول لا، ترى هي سوت منشور وحتى بالتعليقات معلقت لي، بس تقول اني بعد مصرة عندي الاختيار انه هي شنو هذا؟ شنو هذا قبل سوت لي؟ ولا خلي احسن كل واحد بمكانه. يعني كل واحد. يعني بعيدة عن الكل، فما احب المشاكل. الله يوفقها والله. في المشاريع ايش في المرحلة القادمة من بعد ما سحبوا من لقب ملكه الجمال؟ المشاريع هم قال لي ملكه الجمال. ها اي بعد سحب. okay بعد سحب. ان شاء الله حشتغل على نفسي وقادم احسن ان شاء الله. كم مقدمة برامج؟ ليش لا، يمكن المستقبل. بس مو تاخذين الجو من عندنا، سبحان الله. انا هاخذ البنت الجو. تصير شاعرة تاخذ الجو قبل ناخذ الجو احنا. تصير مقدمة برامج تاخذ الجو، شنو السر؟ ليش البنات يجي قبل بسرعة؟ احنا لنا حقوق اكثر عليكم، اكثر من عندكم. على طول الشباب.